عيدكم مبارك، كل عام وأنتم بخير. بمناسبة عيد الأضحى المبارك نتقدم بتهانينا الخاصة إلى كافة سكان ولاية غليزان. بمناسبة عيد الأضحى المبارك السعيد نتمنى اليمن والخيرات إلى كل الأمة الإسلامية وصاعيتكم. مبروك إن شاء الله العيد إن شاء الله للشعب الجزائري كاع كل، مبروك عليهم ومبروك إن شاء الله، والله يشافي المرضى بشكل صحة. يعيدكم وأنتم كل عام وأنتم بخير وكل الأمة المسلمة. بمناسبة عيد الأضحى المبارك إن شاء الله نتمنى للشعب الجزائري المسلم وفي مشارق الأرض ومغربها إن شاء الله، نتمنى ربي ينزل الرحمة إن شاء الله في هذه البلاد، في البلاد هذه، ورانا إن شاء الله فرحانين. قلي لي يعيد واللي شوية يعيد والناس قاعدة تفرح إن شاء الله، ونزور المقابر ونزور المرضى إن شاء الله ونزوره، يعني والله يرجع ربي ينزل الرحمة وربي يوضع البركة إن شاء الله. كل عام وانتم بخير ان شاء الله. بركه كما العيد هذا، تدخل البركه علينا وتدخل الستر ويدخل مصالحه بيناتنا، والله يستر بلادنا ويستر العباد ويستر كل مؤمن ان شاء الله، والله يسلكنا ويسلك كل مؤمن. بمناسبه العيد الاضحى اهدي تحياتي الى كافه الامه المسلمه والى الشعب الجزائري والى كل مواطن، والله يحفظ البلاد والله يطلي سلم البلاد، والله قوي إيمان المسلمين، وكل عام وانتم بخير. مناسبة عيد الأضحى والله يجعلها إن شاء الله مقبولة ويجعلها إن شاء الله كل عام احنا بخير، والله يجيبنا واحد العام تاع خير إن شاء الله، والله يجعل الملاقاة تكون رحمة يا رب العالمين احنا وخياتنا المؤمنين، والله يجعلنا واحد الغاية نافع شافع إن شاء الله، والله يجعلها عيد وعيد إن شاء الله، والله يجعل حجاجنا إن شاء الله يجوا روحوا بخير ويجيبوا الخير معاهم ويدعونا الخير إن شاء الله، لهذه البلاد يقيسوا في البحر إن شاء الله يا ربي، هذه الهم يقيسوا في البحر إن شاء الله ويجيبوا الخير معاهم. بمناسبة عيد الأضحى المبارك أتمنى لكم كل عام وأنتم بخير وكل عام وأنتم في هناء وصحة. بمناسبة حلول عيد الأضحى المبارك أهدي تحياتي وتبريكاتي إلى الشعب الجزائري وإلى الأمة الإسلامية وخاصة سكان قطاع غزة، وأتمنى إن شاء الله البركة وأن تكون البلاد بخير وعلى خير، وأتمنى الشفاء لجميع المرضى إن شاء الله. بمناسبة عيد الأضحى المبارك نتقدم بأحر التهاني إلى جميع الأمة الإسلامية وإلى كافة الشعب الجزائري وإلى سكان ولاية غليزان فردا، نتمنى لهم عيد أضحى مبارك ونتمنى لهم دوام الصحة والعافية إن شاء الله، وأن يعيده علينا بالخير واليمن والبركات بإذن الله تعالى. بمناسبة عيد الأضحى المبارك نقدم تهانينا خاصة تهاني الشعب الجزائري لكل الأمة الإسلامية ومدينة غليزان بالأخص وضواحيها المطمر زمورة بن داود، كلهم إن شاء الله في كل عام وهم بخير، وإن شاء الله بربي يدخل علينا بالصحة والستر، وإن شاء الله أن نفرحوا في هذا العيد المبارك. هذه المناسبة العظيمة عيد الأضحى المبارك نتمنى عيد أضحى مبارك لجميع الأمة الإسلامية، للمسلمين في جميع أقطار العالم، الشعب الجزائري بالأخص ولسكان مدينة غليزان عيد أضحى مبارك للجميع، إن شاء الله ربي يعيد علينا بالصحة والعافية ودوام الخير لهذا البلاد ولهذا الشعب إن شاء الله. وإن شاء الله الأمة الإسلامية الله يجعل ربي سقم حاجاتها الخير، الله يهدينا لبادنا باد، الله يطيب ما بين الجار، الله يجعل ربي اللي متقم هالجار يروح يسلم مالي بوجه ربي، والله يسر الأمة الإسلامية، والله يسر وطنونا، الله يحفظ وطنونا، الله يجعلها يدخل علينا بالصحة والستر والهنا والراحة، وكل عام أنتم بخير إن شاء الله. وعيدكم مبروك وتعيدوا العقوبة اللي عام الجاي إن شاء الله بحول الله، والله يجعل الأعمار طويلة إن شاء الله. بمناسبة حلول عيد الأضحى المبارك أهني الشعب الجزائري بصفة خاصة والأمة العربية والإسلامية بصفة عامة، وأتمنى من المولى جل جلاله أن يتقبل منا ومن جميع المسلمين إن شاء الله يا رب العالمين، وعيد مبارك كل عام وانتم بخير إن شاء الله. عيد مبارك للجميع والأمة الإسلامية كاع والشعب الجزائري كاع إن شاء الله، ويعيدوا ويزيدوا كل عام والناس بخير إن شاء الله. عيدكم مبارك كل عام كنتم على كل عام وانتم بخير، الأمة الإسلامية بخير والشعب الجزائري بخير، وإن شاء الله كل عام وانتم بخير إن شاء الله، وعيد مبارك. بمناسبة عيد الأضحى المبارك نهدي تحياتي للعائلة كبيرة وصغيرة، الوالدين الكريمين
نطفامي بن دنيا، نطفامي بوثلجان، نطفامي وادي، والعائله كامله وعمامي في وهرن. ايوا كل عام وانتم بخير. بمناسبه عيد الاضحى المبارك اودي تحياتي الى عائلتي الكريمه وكل من عائله سرير بيلل وبن سلمى بقريه الحويشيه، والى الشعب الجزائري خاصه والامه الاسلاميه عامه، صحة عيدكم وكل عام وانتم بخير. بمناسبه عيد الاضحى نقول لكم صحة عيدكم وكل عام وانتم بخير، ونهدي تحياتي الى عائلتي الكبيره والصغيره والنطفامي تاعي دايلي ومصطفى بن حميده. بهذه المناسبة المباركة أهدي تحياتي إلى عائلتي الكريمة وعائلة بودينار بالمحمدية وإلى كل الشعب الجزائري، صحة عيدكم وكل عام وأنتم بخير. عيدكم مبارك، كل عام وأنتم بخير.